السلام رابح، كي راك ناير؟ لاباس؟ السلام الزين ديالي. ودي رابح ما كاينش بحالو، امين يشوف بحال هاد الزين قدامو. يا قولي لي فين راكي تغبري يا لامك؟ اتغبري حتى تزياني تخرجي تهشريني. ما راني نغبر ما والو، راني دايما غادية جاية نسقايا نسقي. انت اللي غبرت. قبيلة تلاقيت مع اختك وقالت لي راك البارح بايت عن القرعة. كاع ما تيقياش، هذيك راها مسمومة او كتزيد شوية في الهضرة حتى نشدها ونشد لها دوك الودنين، انا نوري لها بغات تشيلي الزقه مع الحب ديالي. انت قتلتني غير بالطبلعات. الحب ديالي الحب ديالي، ايوا بين لي، ماشي قلت لها غادي تجي داك النهار تجيب امك وتجي تخطبني؟ بقيت نستنى سيمانه وانا نستنى حتى قطعت لياس. انا نقولها لك بعدا دروك راه شاد فيا واحد في الخارج مطلول المرا، راه قال لهم بها نخلق، انا راك ناوي ما تجيش تخطبني بعدا قولها لي باش ندبر على راسي. ايوا اش انا كرهت الزين ديالي، راه لو كان لقيت من هاد النهار نديرك في الدار. غير اما قالت لي من بغيت الخارج نشوف لك شي vacancier، او قلت لهم لا والله بها انا تزوجت، قلت لهم انا بغيت بنت بلادي، انا نمشي تما او ندير لها الورق ونديها معايا. او مالها اختك زهر؟ انا تلاقيت معاها غير قبيلة، ما قالت لي حتى شي حاجة، ما قالت لي كنا غادي نجيو نخدمو ولا حتى شي حاجة. إيه لا ما قلت لهمش، ما قلت لهم زعما غادي نجي نخطبك انت ولا، قلت لهم راني غير قيدت وحده يلاه معايا تخطبوها لي. او قالت لي ما لا واش هبلت انت، لا خدمة لا ردمه، او بغيت عاد تجيب بنت الناس. لا قالت لي ما من بعد حتى تمشي للخارج، ايوا ولا بغيت شي وحده انايا نخطبها لك. ايوا روح روح، هذا يجي شي واحد يشوفني معاك يمشي يشكمها لبا، ادير لي المشاكل على والو. ايوا عندك الحق راني غادي، غير بغيت نقول لك ما عندكش تما واحد 5000 سلفيها لي المرة الجاية ولا حتى نردها لك. وض فين هاد الردة اللي غادي ترد لي؟ كل مرة نسلف لك تقول لي مرة 5000 مرة 10000، حتى مرة ما رديت لي. عندك ما عنديش هنايا، انا تصبر منا الغدا مع الصباح بس 10 ونروح لهنا نجيب لك واحد 5000 راني داسها تحت الكسوة الا ما كانتش ولات عندها اختي. ايه قولي ما عندكش درك، ايوا صافي حتى الصبح. قول رابح نيشان، واش كتبغيني زعما باغيني نيشان الحلال؟ راك غير طمع فيا وتزعق عليا، وانا العمر راهي يفوت، راني وصلت 37 عام، واش نبقى غنستنى فيك؟ اي والله لا نموت عليك. واش عمرك شتيني مع شي وحده من بنات الدوار؟ غير انت اللي نهضر معاك، واش راني شايط ولا؟ ايوا صافي رابح، منا بالله. ايوا غدا اجي شوية بكري، ما تفوتلاش 10 باش ما نبقاش انا نستنى والساقيه تعمر. لا لا غادي نجي ونقول لك واحد الحاجة بعدا، والله غدا وتجي لابسه هات ال peignoir ديال المر، والله حتى نقلع لك الرجلين. هاي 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 هاي، واش ما عندكش الرجال ولا اللي يحكموك؟ انا نحكمك، انا نوري لك ال peignoir ديال النمر والسروال الكورون كحل. يعجبني والله يعجبني من تغير عليا رابح. هو بالسيف قال لك اللي ما عندوش الغيرة على ولادو وبلادو ما عنده الغيرة حتى على شي حاجة. يلا سيري قدامي انت هذاك الحمار، يلا. واخا ما تعصبش رابح، راني غاضيه. سلامه. اختي جبت لك واحد الخبر زين، شحال تعطيني ولكن ونقول لك شحال تعطيني من حلوة ولا درهم؟ يا قولي لي. اغير قولها البز المهربز اللي بغيت نعطيها لك الحلوة ولا درهم. يلا واش تما زرب. اتعرفي هاني لقيت صاحبتك، هذيك صاحبتك الغليظة السمينه معاود رابحه قدام القوار. لا ما تقولهاش. واش شنو كانوا يديروا تما؟ واش غير واقفين ولا يهضروا او لا يديروا شي حاجة اخرى؟ اقول لقيتهم يهضروا وندهت الحمار وبسات صافي. ايه هادشي ما كاين، راك خلعتني صحاب لي شت شي حاجة. او درهم لا ديتو غير روح يلا. واخا هاد المرة ولا خبر ما زبتولك، يلا عقلي فيها غادي تشوف. اروح بعدني منا خليني نطيب هاد الخبزات غادي نجبد معاك. صاحبي والله ما رجله هادي. اجا عندي نسيبكم كاع دوك الدجاجات داهم اللي بعت لي ودوك الديوكا او رمالي 100 درهم. لو كان بالاول قلت لي راه الدجاج ديال امك راك سرقتو لها، والله ما نشريه عليك. انا عمتي راه بحال عزيزه عليا، ما نبغيلهاش الضر. ايه ودي يا بركة ما تلعبها عليا شريف. واش ما نعرفكش ولا صاحبي؟ يكونوا ديال ما ولا ديال اختيها ولا ديال الجيران، انت ماشي سوقك. ياك خلصت 100 درهم هذاك الشيء اللي كنت عطاتني فيهم، ايوا بلع فمك. والله هاد المرة ما تشوتني يا رابح، عقل عليها مزيان. يا صاحبي نسى نسى، اقول لي هاد الليلة ما عندك ما يدار، انا عندنا واحد القصاره انا وشي صحاب، او يلا يلا تفوج معنا شوية وتنسى هاد الشيء اللي درت فيك. السلام اخيتي، انا سمتك لاباس؟ قنتسلك اخ كيني مسمتك شك هاتنا حرية قاود زميرد. اوا هبعد خمو دغار سبتر زي عرورينو اين غي ينا يوض بالقدي السيافي كني ايو شي اللي كنين رحمة ربي او فخص. ازي تم راخي قدوم فرصة خيمان مغور نتحيويت اولا نتشغز دي سينو غير يتغزاز الليل تقا ورطيس غزي الحريق. إني ولا تشم ثوريض عتماني دي تتفوض ما نم. إوا غير رجع تفغا خام هادي غير اللي قادية تصيوضة من القابسة أسخص قاع وتعذب ديما نما تطبا. اوا الله يرحم الوالدين اخي قدور. اخيتي رابحة اخسي غاديني غامي تجناوال ستحيغ امي مرابح في ريض الناضي هو سانغ نتمس نظريفة او يندلهم منين الشراب جهد نستيريوني اجينا انا بلا يضص اسي ولا كيتساخي تيسيول يعني سادي يحاول شوية. اما انا والو تقارض ممي رابح تزرد زعينا منك. اح ممي مرابح ما يدرك خينيخ. والله الا حشم غزيك اخي قدور، اسمحي يدعك تزي الهداية الهمي والشراب اقاي فخ عباد الله. اخصاد يعمل اخم نسلا كون ربي يدير الزيس. والله الا تحفا هي كيد ساخيه زعما روح خطب غازي اللي سولت ما ديال الخارج اين لا طنقران تخي اي خص يتشنطا مزيان اني غتشقيت بوهلد ما يلس الخارج هاد الجيريازني مزيان غرسن الكواغط التس. انا ولدي واحد ديك الميكه ديرها النشه ديال الدجاج او داك الميزاب دير فيه الجفنه هذاك الماء نستنفعو به. اما راني عيانه والله ما قديت. اي خليهم شنو غادي ديروا مع هاد الشتا، راه الشتا زينة قالك. قالت لك العكاز ما تنفع ما تشفع ابردي، واش ما تقدرش حتى تهز الميكه ديرها فوق العشا؟ ما شنو هاد التبهديله. ايوا خا ما راني غادية بلا ما تعصبي.